السلام عليكم ورحمة الله. استماما اذا كنتيين يا كلشي بخير، نتمنى هاتكنت بخير وعلى خير ان شاء الله. غصد الفيديو الجديد، الوصفة الجديدة حتى لنا ربي درنا غير البسبوسه البرتقال. لان هي ترى بسبوسه خفان زربان حاجتي تفولكيت نقيت ميم تبارك الله. دار قستي لي كذا الكوك، الكوك تقريبا كاع الكاس، ايوا كاع الكاس تقريبا اللي مقرن السميده. المهم الكاس العنبه، الكوك كاس لاروب، الكاس لاروب الكوك، الكاس العنبه السميده. ايوا درنا غير 3 تقلاي، درنا نص الكاس سنيده ورنا بهرت سكوت السكر، درنا حدا تقريبا كاس لاروب الزيت، درنا الكاس الليمون، درنا غير حتى لي دشينت تاع الليمون تنوى تسلق déjà تسلقت وخلاص حتى لي دشينت كاع تنحمس الكوكوطه اللي تسلق ناس كتصفر عادي زيدو حرت البربا ولا كرا الحاجة وخلاص نسيت قلت الكوكوط تيتاس النعمان اللي سراتنو تيتاس الصفارات تقريبا تصفريت 10 دقيقة ربع ساعة صافي تقنتها سرتاش كتنوى. ايوا درنا حسنا التخميره الحلوة دري كي غير المول. المهم المول رباه راه مقور، المهم يعدل تقريبا كسي لي 24 سنتيم تقريبا 25 سنتيم حماس القطر 25 سنتيم ركيسي لي وخلاص. المهم تقال بسبوسه خفان زربه غيساوتي هاد النهد المذاق تبارك الله ما شاء الله لا يقاوم. الفنه تقال ورا تقال بسبوسه اللي تفرتات تقال بسبوسه تعلك شوية فولكي. ايوا درنا غير حماس المولينيكس ارنتكا الكاس العصير الليمون غير ديال دحمان دارين تبارك الله الا نافيل غير تبارك الله حتى انت اللي تشين يزديو ربور دارو انت الليلة دارت غير ماندارين انت قمت سنات ماندارين تسلقنت. بالنسبة دارو انت قريتو دارو غير سنات ماندارين خص يكون الليمون غير غير جيتوس دانون اللي ندرهم اللي رواس العصير اللي تشين وان كان تقيمت. ايوا المهم كي غير المول اصلا زرعتي مزي من بعد الماء زيد حنسول تاكليت ساتي لا غير سنات كان كيح من بعد زيد حنسوليات درنا غير ديميكو كنتي سنت لتصحيح الذوق. ايوا درنا غير سنيده عينكم ميزانكم على حسب قيسه سكرمت الكيكه عادي المقادير الكيكه عادي يسن كيست زايد غير السميده مدلوكوك تليتشين تن لي سلق صافي هاتي غلا تاكليت راستين زايد سموق المول افحتين وريكيسنا التقلايه يعني 3. ايوا خلاص المهم 3 ورمقورن على حسب تقلايه الا تقلايه مقورنين لا تقلايه مزينين على حسب يح مقورن تاتي تقيمت غير سناتي هادي وربي مزين تاتي تقيمت غير انا تقيمت 3. ايوا المهم غير تخدم حق مولينيكس كاع حنا الليمونه نخلي ساونتي هاد النيه هاد العصير الليمون سنيده الزيت وخلاص يطحن الخير مزيان هاتي ورتول تباينت الليمون تن طحن مزيان. سبحان الله هرتاكي المذاق يا سلام لما سنت المذاق ارتمنا حاس جربمت هرتاكي المذاق فولكي غير الكوكر نتقمت القياسي ميكسي ميكي ميكسي مركي عنده فهمت لي كتافه ترامت. المهم هدي وربي تكسود نت سمولينيكس هذا ونتخسروا لك الحاجة الزريام تسكر انت الباسينات كرا انت البانيو تنعد كرا الحاجة مع التفيل غير حابة تضرب الكيكه عادي درت قص الراب نت العادي ولكن ضروري مولينيكس حلو ولا شكو تالي دشي ثاني خصها طحن مزيان. ايوا المهم كاع حنا غير تسنى تخميرين تزكواغين يعني هادي السميده نكمل حتى الكل هادي راه تسول تبين نسول كمل السميده راه نسول كمل الكوك اشكو على حساب السميده داح تلاقي السميده ارت السموم تلاقي سورة السموم كريغاتيان دخليت كاع السميده تلاقي السميده spécial تلاقي غير السميده العادي هاتي تزرمت هاتي فرخين هاتي كمل حتنتين يعني الكاس مقرن السميده كاس العنبه كاس لاروب تقريبا الكوك كيسي لان تو فهمت استغنمت في الكوك انا تقيمت غير السميده ولكن حتى الكوك كيسي كتعلي كاين هرتاش كتفولكي. نتمنى ان شاء الله هاتي فرخينات تجربمت درت منها ان شاء الله تزرمت الفيديو نوت شاركت الاحباب نوت الاصدقاء نوت درت منها حيرتو خمس كرا الكومونتيري فولكين ان شاء الله شاركت الفيديو ديال الاحباب النون لحمتيني الفاميلات النون تكون كل الصبح ربي. ايوا هاتي غد لي حتى نسفا هاتي كاع حنا داسي الكيسان العصير انت راه نكحيان غير من بعد الدفعة حفيت هي نيضني. المهم سير الكيسان العصير بالمجموع 3 الكيسان يا الكاس نطحن ديت حلول سير الكيسان هاتي نسقي تسرحو فلا القياس العنبه اذا كان كي غوادي مقور ارت ورقيس ارت تفيح غوان عادتي تفيح حماس الكسل. المهم سير الكيسان العنبه. استورتيك الصوت نتا تيفرخين هاتي راه كلو سولت السم الخير نتزرمت الجنابنس هاتي راه كلو سولت السم. ايوا خلاص تزين دا على حسب الرغبة نونت اي اللي ترام ترسقمت الكوفيتي رسقمت تمنت رسقمت الناباج ترشنت فلاسيمي كل كوك رسقمت الدوائر الليمون اي اللي ترامت. هادي زرمتها تيفران حتى كتقات هبيت تفولكي داك اللي سويت هاد كورس باه راكي السكر يا غير القياس نص الكاس كاس لاروب. المهم درت زايد المثل كاس كلوت. دائما الناس يحاول بنادم ينقص السكر تيفولكي. ايوا المهم تيغلا يساون تكمل ايميك حلول من بعد رستو الزين حنكي. المهم السكيم تا غير هاد الكوك داري الكوك تبارك الله يفولكي كاع مزيت يفولكي وخلاص المذاق نسي فولكي. ايوا المهم عليني الفيديو كملت تفرخين. اتمنى حكونتيني بصحة جيدة ان شاء الله. غير صافي نسيرتيز تستوا تعرشت امي جوز كي قرطه تفرخين ياك قلت كي تجمعت. ايوا تي المهم نزوقت سيمي كوكا لا صوص الشوكولات. عرفت انا رانا تسعد لحتي من كي حتى مع كاز جوج صايبح يا لا صوص عادية اللي نزان. ايوا بفلاسيميك كل كاع كحاسيميك الورق الذهبي صافي. المهم الخيرات غير كديكا. يلا تهلاي انتبه ريحك ويا نوند. يلا السلام عليكم ورحمة الله. سلامه.